الله يرحمه جلال خورشيد. الفنان جلال خورشيد، الف رحمه على روحه. على الرحمة. تاثرت ايضا بداية من ضمن الفنانين اللي تاثرت جلالي فيهم. وحلو يعني ذكرت الاسماء ما ذكرت، قلت حتى صوره الى اليوم تكون موجودة. الله يرحمه يا رب. شنو حبيت من اغانيه؟ اغانيه شوف يعني يمكن اقول لك كل الاغاني مالته انا احبها. يا ما تعذبت، مشيت على مرامك، لا ماني قادر، غالي انت غالي، رحل مبكر عن جلال خورشيد، وقلنا ايضا فرصة انه نستذكر اليوم بحلقتنا، خصوصا انه يعني احمد سلطان كان محب لجلال خورشيد ولاغاني جلال خورشيد. يعني قد يكون ايضا اكو قرب بالالوان، يعني بعض الاغاني بجزئيه. اني لا ماني قادر هالقد ما حبيتها، حتى اعترف لك هسه جيت على علي بدر قلت له سوي لي اغنية مثل لا ماني قادر. والله العظيم شنو سوالي؟ تريد تنساني. تريد تنساني حبيب انساني، هي قريبه عليها. لا ماني قادر نفس الشيء يعني. نريد يعني تقدر تربط تريد تنساني بلا ماني قادر، يعني نقدمهن mix. okay. لا ماني قادر انسى الهواني، شو قلبي صاير نار وجواني، باقي بلياه ما اقدر انساه، باقي بلياه ما اقدر انساه، وبعمر ثاني ابقى نمتاني يا زماني، تريد تنساني حبيب انساني، انت مثلي ما يحبك ثاني، تريد تنساني حبيب انساني، وين تلقى اللي يحبك مثلي اني شاغل روحي بيك، ضيعت عمري عليك، وين تلقى مثل قلبي طيبته وحبه وحناني، روح وانساني. يسلم صوتك والرحمة لجلال خورشيد، وتحياتنا لعائلته الكريمة اذا كانوا يتابعون.